بسم الله الرحمن الرحيم. Today topic is obstructive sleep apnea and snoring. Professor دكتور قطب. الحقيقة التوبيك ده مهم جدا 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 لأنه هو practical وليه علاقة بالحياة العادية بتاعتنا كلنا. هنشوفه في يوم من الأيام وهنعرفه في يوم من الأيام. We should be aware of the circumstances surrounding الموضوع ده. علشان في misunderstanding كتير قوي ما بين الناس، ودورك ان انت يبقى عندك basic concepts وان انت توعي الناس اللي حواليك لو كنت تقدر. basic concepts بدون تفاصيل كتيره يعني. تعالوا نفهم يعني ايه snoring. What's meant by snoring? Snoring is a noisy breathing. noisy breathing صوت نفس النص ده مزعج. زي ايه مثلا؟ زي احنا كلنا عارفين ومفيهاش فيه نقاش. لكن هو الفكره ايه سبب السنورنج ده؟ عايز اقرب لك القصه شويه كده بنموذج صغير. لو انت عندك الشباك والشباك ده مقفول خالص وفيه هواء جامد جدا جدا بره، عمر الشباك ده ما يطلع صوت. تعالى افتح الشباك ده فتحه صغننه، يعني يبقى نارو اوبننج، هتلاقي عمال يطلع صفافير وحاجات واشباح وزي كده. يبقى ده معناها ايه؟ معناها لو انا الاير واي بتاعي واسع وبيتنت كويس، عمر البني ادم ما يطلع صوت. انما لو كان الاير واي بتاعي ضيق في ناروينج، الناروينج ده يطلع الصوت، وده اللي احنا بنسميه سنورنج، اللي هو غالبا نتيجه فايبريشن بيحصل of the redundant soft palate، بالذات السوفت بالات، مع حاجات اخرى تانية بس بالذات السوفت بالات during ما احنا بنبقى نايمين. يبقى ده السنورنج في حد ذاته. انما في حاجه تانية اسمها ابنيا، عايزك تبقى فاهمها. يعني ايه ابنيا؟ ابنيا ده معناها سنور الريسبيريشن توقف، cessation of respiration، cessation of respiration، stopping of respiration. يعني لا بقى فيه in breathing ولا out breathing، لا فيه inspiration ولا فيه expiration، ده اسمه ابنيا. معناها الريسبيريشن توقف تماما. وعشان يتوقف هو مش ثانيه، لان انت كل واحد فينا يقدر يعمل الكلام ده voluntary. لا، نقول مثلا 5 6 7 ثواني 10 ثواني. امتى الابنيه دي نحسبها بالذات ونقول عليها ابنيه؟ لما تحصل during sleep، لان بتبقى unconscious، الواحد مش مركز فيها. غير ان انا اقول انا هعمل توقف للنفس بمزاجي وهقعد احبسه لمده دقيقه لحسن انا شاطر جدا، دقيقتين، لا ده ما اسموش ابنيه، ده اسمه breath holding، انا اللي ماسكه voluntary. يبقى الابنيه معناها الريسبيريشن توقف ل 10 ثواني او اكتر during sleep. والحقيقه عندنا نوعين، وهو نوع اللي يهمني قوي. نوع نتيجه مشكله في الاير واي، والمشكله دي عملت obstruction، وده بقى احنا هنسميه obstructive sleep apnea. ونوع اخر بيحصل نتيجه central problem، هنقولها في النص كده، وده اسمه central sleep apnea، واحتمال يبقى ميكسد ما بين الاثنين. اللي يهمني الاوبستراكتيف زي ما هقول لكم الحاله. معلومه صغيره بس تعرفها قبل ما اخش لكم في الميكانيزم، اسمها ابنيا اندكس. معناها ايه؟ معناها كام ابني اتاك، والاتاك 10 ثواني زي ما قلنا، حصلت للعيان during sleep، كل قد ايه بقى؟ بالذات في الساعه، واحنا بننيمه في خلال 7 8 ساعات مثلا تقريبا ونحسبها له. اما الحاجه اللي اسمها ان العيان عنده سليب ابنيا سيندروم، ده معناه ان بيجي له 30 اتاك او اكتر في خلال السبع ساعات. تعالوا بقى نفهم قصه السنورنج والابنيا. سنورنج في حد ذاته ده سنوزي بريدنج بس. انما النويزي بريدنج ده ممكن يتطور ويعمل لي اوبستراكشن، وساعتها نسميها اوبستراكتيف سليب ابنيا. بص كده الفيديو ده، انا عندي هواء داخل وهواء خارج اهو، طول ما الاير واي داخل وخارج مفتوح اهو، يبقى ده نورمال. يجي للعيان ده يحصل له ايه بقى؟ يحصل له ان السوفت بالات ده يروح قافل هنا على الاير واي، يبقى ده قفل للسوفت بالات، ده معناها ان الهواء اندفاعه يقف. او ان التانج بيز، وده اكتر حاجه تانية بتعمل كده، تروح قافله لغايه ورا هنا كده. بص هنكمل الفيو اهو. او التانج بيز يروح قافل على البوستيرور فرنجيال وول اهو، وبالتالي يبقى الهواء لو جه يخش ولا ما يخشش؟ ما يخشش. يبقى ده العيان ده حصل له اوبستراكشن، وهو ده المهم جدا. الاوبستراكشن ده اوبستراكشن للاير واي،
ومعناها ان هيحصل توقف للريسبيريشن اللي احنا هنسميها ابنيه. يحصل ايه في خلال فتره الابنيه دي بقى؟ الاكسجين كميته بتقل، كربون دايوكسيد كميته بتزيد، يعني بيحصل accumulation of كربون دايوكسيد. خد بالك كده، ثواني بالظبط وتبص الاير واي فتح تاني. فتح تاني ليه بقى وهو كان قفل الاولاني ليه؟ فتح تاني لان الاكيوميليشن اوف كربون دايوكسيد ده بيعمل ستيميليشن للبرين، ده من اقوى البرين ستيمولنت. الكربون دايوكسيد من اقوى البرين ستيمولنت، كل ما الكربون دايوكسيد ما يقل كل ما البرين بقى ستيمولنت اكتر، درجه البني ادم يبقى اجيتيتد اكتر. طيب يبقى البرين الكربون دايوكسيد لما حصل له اكيوميليشن اتحوش عمل برين ستيميليشن، برين ستيميليشن خلى المسلز دي تشتغل تاني. طب هو المسلز دي اساسا ليه ما اشتغلتش كويس؟ خد بالك من الحته دي. علشان المفروض كلنا بلا استثناء الطبيعيين اللي هم نون سنوررز، لما انت بتيجي تنام بالليل بيحصل حاجه اسمها نقول مثلا ايه، نقول ويكنس في العضلات بتاع جسمك، نقول ارتخاء، يعني حصل ريلاكسيشن. بالذات لو كنت انت شخص اكزوستد عملت شغل طول اليوم. من ضمن الحتت اللي بيحصل فيها ريلاكسيشنز اللي ايه؟ البلاتا ماسلز والفارنجيال ماسلز. لكن في نفس الوقت انت عندك ماسلز جوه الفارنكس الاكشن بتاعها بيعمل دايلاتيشن، يعني توسع الايرواي. يبقى لو المسلز العاديه حصل لها ريلاكسيشن ديورنج سليب، وخد بالك ده بيحصل دايما نتيجه الايه؟ الباراسمباثيك اوفر اكتيفيتي اللي بتحصل لك وانت نايم بالليل، وده اللي بتدي تشانس لكل الناس ان يخشوا في سنور. حلو، خد بالك من دي. يبقى الطبيعي بتاعك انه المارسلز بتاعت اللي بتعمل اوبستراكشن بتبقى ريلاكسد اكتر، فتلاقي الدنيا عماله مرتخيه اكتر بالذات لو اوفر اكزوست. لكن الطبيعي ان انت عندك ماسلز بتعمل دايلاتيشن فتلاقي الايرواي سالك. البني ادم بقى ده اللي بيخش في ابنيك اتاكس او اوبستراكتيف سيل ابنيك اتاكس، الدايليتورز ماسلز دي مش قادره تشتغل كويس تو اوفركم الريلاكسيشن اللي حصل في الماسلز الاخرى بالذات بتاعه التانج والبالت. وبالتالي العيان ده لما حصل له برين اراوزل نتيجه كربون دايوكسيد اكيوميليشن، الكربون دايوكسيد البرين اراوزل ده هو اللي ادى السيميليشن للدايليتور ماسلز، اشتغلي لو سمحتي، فتشتغل فترجع تفتح لي الاير واي مره ثانيه ويرجع الاير واي يخش تاني. شويه صغيرين ايه اللي يحصل؟ ترجع العيان ده يخش يحصل له نفس الاتاك مره ثانيه. ده بقى بالمناسبه بيحصل اكتر ديورنج حاجه اسمها يا اولاد اسمها ديب سليب. ودي حته زياده عليك بس انت تفهمها بس مجرد كده ونفوتها لان دي مش مطلوبه منك دلوقتي. احنا عندنا السليب ده سيركلز، حاجه اسمها لايت سليب، حاجه اسمها ديب سليب. وبيسموا واحده منهم رابيد اي موفمنت ونون رابيد اي موفمنت، هتاخدها ان شاء الله في النيورولوجي في سنه 6 ان شاء الله. المهم الفكره احنا نومنا بيتقسم لفترات معينه ديب سليب وفترات معينه لايت سليب. الافرج بتاع لو الواحد بينام في حدود 8 ساعات تقريبا مثلا بيبقى عنده متوسط من ساعه ونص لساعتين ديب سليب. وخد بالك بالمناسبه دي معلومه ليك، الديب سليب هو اللي بيخليك ترتاح مش اللايت سليب. يعني لو نمت 20 ساعه وكلهم في اللايت سليب انت ما ارتحتش، بتقوم تعبان عايز تنام تاني، فلازم تخش في ديب سليب. تمام كده؟ فالديب سليب بقى هو ده اللي بيحصل فيه ريلاكسيشن اكتر للمسلز. فالعيان ده لما بيحصل له برين اراوزل مش بيقوم يصحى من النوم، لا بيحوله من الديب سليب اللي حصل فيه ريلاكسيشن في المسلز انتو لايت سليب اللي المسلز بتاعت الدايليتورز تبدا تشتغل، فيبدا الاير واي يفتح فالنفس يروح ايه؟ يروح شغال. ثم الحاله تتكرر تاني وثالث ورابع. يعني ايه تاني؟ يعني هو في اللايت سليب بياخد النفس تمام، وبعدين هيخش في الديب سليب فيحصل ريلاكسيشن فيحصل له ابنيك اتاك. مره واحده ايه اللي يحصل؟ الايرواي يقف، شويه صغيرين كربون دايوكسيد يتحوش فتلاقي العيان ده يتحرك، حصل برين اراوزل. برين اراوزل عامل ستيميليشن للمسلز علشان خاطر هو دخل في اللايت سليب، في الايرواي يفتح ياخد نفسه، وبعدين بعد شويه الكره تعاد تاني وثالث ورابع وخامس وعاشر وهلم مجرد. وبالتالي خد بالك من الكلمه دي، العيان ده ما بيقومش من النوم، ما بيصحاش، هو بيخش في circles of light and deep sleep، circles of apnea and disappearance of apnea رايحه جايه الى ان يصحى ويفوق الصبحيه.
خد بالك بقى من الكلام اللي هحكيه لك ده، عشان اللي باقي كله ده كلام بسيط، هي دي الحته المهمه جدا. العيان ده بقى عرف انه دخل في ابنيك اتاكس ولا ما عرفش؟ لا، هو ما يعرفش، هو نايم. مين اللي ياخد باله؟ البيت بارتنر، مثلا زوج وزوجه وزوجه وزوج، ام مع اطفالها، واحد صاحبه مع واحد كان معاه في رحله ولا في حاجه. تمام كده؟ يبقى انا النهارده اللي يهمني اللي انا بناقشك فيه هو مش السنورنج في حد ذاته، هو الاوبستراكتيف سليب ابني. وخدوا بالكم بالمناسبه حته بره اللعبه، سنورنج ده سوشيال بروبلم. ولو انتوا تفتكروا كان في افلام اتعملت كتير على القصه بتاعت السنورنج، وكانوا بيسجلوا. فاكرين اسمه ايه ده الواد؟ اسمه هاني رمزي. لو انتوا حد فاكرين اللي عملوا له فيلم وسجلوا له علشان يثبتوا، ومراته ترفع عليه قضيه، وده حاجه حقيقي موجوده. يعني هل في ناس ممكن حياتها تنهد علشان خاطر الزوج او الزوجه بتشخر؟ ايوه. وجرى العرف عندنا للاسف، للاسف يعني، جرى العرف عندنا في بلدنا انه لو الراجل شخر، انا اسف في الكلمه، عادي بنقبله. انما لو الست شخرت بتبقى مصيبه، وجوزها يقول لها روحي وتعالجي وتنيلي، وممكن يطلقها علشان بتعمل كده. والست بتحس بمشاكل نفسيه عظيمه، بالذات في الايدج اللي هو بيبدا يحصل فيه القصه دي، قول اربعينات قول خمسينات مثلا. فعايز افهمك ان السنورنج ده مشكله كبيره. فلكن انا هنا مش بكلمك بالذات عن السنورنج، انا بكلمك على الابنيك اتاكس، لان هي دي اخطر بقى ما في الموضوع، وهنشوف الخطوره بتاعتها هتوصل لغايه فين. بص بقى نكمل الميكانيزم. العيان ده بقى عنده الاوبستراكتيف سليب ابنيا ديت بتجيله بقى لها قد ايه؟ بقى لها يوم اتنين تلاته. طب هو العيان ده دخل في ديب سليب؟ ده دخل في ديب سليب 5 دقائق، وراح حصل له برين اراوزل عشان الابنيا. مره اتنين تلاته اربعه، يبقى الديب سليب بتاعه قد ايه؟ لو نام 8 ساعات بدل ما يبقى المفروض ساعه ونص ساعتين، يبقى 10 دقائق ربع ساعه، ده ماكسيموم. وبالتالي بيكون العيان ده طول اليوم بقى تعبان جدا، مع اني نايم. لا، هو انت اكشولي ما نامش. ليه ما نامش؟ لانه ما دخلش في الديب سليب، ودي نقطه مهمه جدا. يبقى العيان ده شكله عامل ايه بقى بالنهار؟ هتلاقيه عامل ازاي؟ تلاقيه متنح كده، لان هو القصه دي مش امبارح ولا من اسبوع ولا من شهر، ده في ناس بيبقى لها سنين ومش واخد باله، ما يعرفش، مش فاهم ان الموضوع كده اهو. ثم تلاقيه بقى عمل ايه بقى؟ في اي حته هو عاد نفسه ينام، في اي حته يقعد فيها ينام، بيسوق ينام. وده سبب رئيسي للحوادث. وخدوا بالكم احنا بنتكلم على حاجه ميديكال مهمه جدا، وسببها سوشيال بروبلم. يسوق وهو نايم، بيتفرج على التلفزيون ينعس وهو نايم، بيقرا جورنال يعمل، قاعد على كتاب ينعس، راكب في مواصلات، اي حاجه مجرد يسرح فيها، قاعد في مثلا في طابور في حته بيجي يشتري حاجه، ينعس في ساعتها. ما كانش في حاجه عامله له ستيميليشن ينعس في ساعتها. يبقى العيان ده عند لاك اوف سليب، وبالتالي بتلاقيه ابيتيتك متنح، وبتلاقيه عنده لوس اوف كونشسنس بالنهار، وتلاقي نفسه ينام بشتى الطرق الممكنه. طيب خد بالك بقى من كمان حاجات تانية، ان مجرد ما يحصل القصه دي بيبقى عندهم accumulation of carbon dioxide. يعني بيبقى عندهم حاجه اسمها chronic hypoxia، بقى له فتره عنده hypoxia. الهايبوكسيا دي بتعمل complications غايه في السوء، وهقولها لك حالا كمان شويه. يبقى احنا فهمنا الحته الصغيره دي اللي انا عايز ايه اقولها لك. تعالى بقى نفهم، طب هو ايه اللي يعمل كده؟ ايه اللي يعمل المشكله دي؟ بالاساس حاجه بتاثر لك على الايرواي. طيب يعني الايرواي ده من فين لفين؟ نوز، نيزوفارنكس، اوروفارنكس، هايبوفارنكس. يبقى هو دي الحتت اللي فيها الايرواي. يبقى اي حاجه بتعمل الكلام ده تعمل العيان ده سنورنج في الاساس، ثم باي تايم تدخله في ابنك اتاكس نتيجه الاوبستراكشن اللي بيحصل. تعال نشوف مثلا نيزل ونيزوفارنجيال. خدنا بقى كل حاجه بقى، احنا مش هنعيدها تاني. يعني ايه؟ يعني لو واحد عنده نيزل بوليب يونيلاترال وبايلاترال، صح؟ اللي هم الالرجيك نيزل بوليبس حكيناهم، او الالرجيك فانجل ساينوسايتس اللي عامله له نيزل اوبستراكشن، تمام؟ او عنده ماسز سواء بيناين ولا مالجننت ولا وات ايفر، عنده كرونيك الرجي فعامله له انلارج توربننس، عنده سيفيرلي ديفيتد سيبتم فقافل الدنيا، حاطين له باك في مناخيره، قافلين له مناخيره بعد عمليه من العمليات، عنده في النيزوفارينكس ادينويد كبيره which is very common in children. يعني القصه بتاعت النوز والنيزوفارينكس اشهر حاجه فيها على الاطلاق الادينويد اللي بتبقى موجوده في الاطفال، او اذا كان نيزوفرنجيال تيومر، لان دي كان بيمزد تقعد عند الناس سنين وسايبين العيل. لكن بتاع نيزوفرنجيال تيومر ما بيلحقش شهرين ثلاثه سته ماكسيمم بالكثير. طيب الاوروفرنجيال كوزس باي فار هي اهم اسباب لازم نكون عارفينها، واشهر واحده فيهم على الاطلاق هي مين؟ هي التونسيلر هايبرتروفي في الاطفال، بالذات بقى لو ما كان معاها ادينويد.
وبالتالي ارجع لورا ايام الدكتور شريف لما حكى لك indications of adenoid and adenotonsillectomy، من اهم الاسباب ان يكون العيان ده بيجي له obstructive sleep apnea. يعني one of the indication of adenoidectomy alone ان يكون عندنا obstructive sleep apnea. one of the indication of adenotonsillectomy ان يكون عندنا له obstructive sleep apnea. حتى لو كان الطفل ده عنده 6 اشهر ما لهاش حل، لان هيخش في complications عظيمه جدا جدا. وبالتالي بالمناسبه ما فيش حاجه اسمها age لو انا عندي complication. طيب ده في الاطفال. طب وفي الناس الكبار شويه عندهم لاكس وريدندنت سوفت بالات. يعني السوفت بالات ده زي الصوره دي كده مثلا، شايفين عامله ازاي؟ فيري لارج طويله، وريدندنت ضعيفه فلابي. وبالتالي دي تبقى سبب للسنورنج من الاول خالص، وبعدين تدخل العيان ده في اوبستراكتيف سليب ابنيا. وبالتالي تبص تلاقي اليوفيلا عماله تبقى مزقوقه لورا. وخد بالك الفتره دي في اولها العيان وهو نايم على ظهره اكن السوفت بالات اهي بقت فلايل كده، والهواء عمال يزق فيها. وش بالمناسبه وعشان كده تلاقي الحاله دي في اولها تلاقي العيان ده وهو نايم على ظهره يشخر. لما ينام على جنبه اليوفيلا بتبعد عن الايروي، فتلاقي الشخير راح، فتلاقي واحده ست جوزها عمال يشخر تقول له ايه قوم يا سيد، فتروح عامله ايه يروح مقلوب على جنبه، وتلاقي القصه اتحسنت جدا. الناس كمان اللي عندها يا شباب ايه، اللي عندها ماكروجلوسيا يعني زي المونجولز، لانج كبير بروترودنج اوتسايد، اللي يهمني مش الجزء اللي خارج من بره، يهمني كمان ان هي بيبقى الجزء البوستيرور بارت، البوستيرور 1 ثيرد اوف ذا تانج بيبقى كابس على الاير واي، زي الحته دي هتلاقيه كده راجع لورا زي ما شفت لكم في الجزء اللي فات. لو انا عنده بقى تيومرز، لارج تونسل تيومر، اوروفارنجيال تيومر، ده بيحصل لهم كده، بس صحيح الحقيقه ما بيبقاش ده سبب الكبير اللي بيبقى له شورت ديوريشن. بصوا مثلا طفل زي ده مش كرونيك بقى، ده اكيوت تونسلايتس. اكيوت، بصوا الحجم قد ايه، لدرجه ان ما فيش مكان للايرواي. ده صحيح عنده اكيوت فوليكولار تونسلايتس صح، بس هو هيتنفس من الخرم ده، يبقى ده هيكون بيشخر جدا. وتلاقي الدكتور ان الولد كان بيشخر وبعدين بيتخنق وهو نايم. ده مين اللي بيقول؟ ده الام هي اللي بتقول هذا الكلام. تمام. طيب تعالوا بقى نبص كده على الفيديو الصغير ده طبعا من على اليوتيوب. بصوا كده، شايفين الطنج بتزق لورا ازاي كده في اللحظه دي اللي فيها فايبريشن، ده سنورنج. لكن بعد شويه يروح عامل اوبستراكشن، يعني بعد كام سنه من السنورنج يروح بدا عامل ايه؟ عامل اوبستراكشن للناس. ماشي. طيب في اسباب ثانيه بقى ليس كومن. احنا قلنا اهم سبب باي فار ايه هما؟ السوفت بالات، الريدندنت، والادينويد والتونسل في الناس الايه في اليونجر ايج وفي الناس الكبار شويه. ده باي فار اهم سبب هما والتانج بيز. ممكن بقى العكس، ممكن يبقى الماندبل ريسيدنج لورا، راجع لورا، ودي بيسموها مايكروجناثيا. ممكن يكون العيان ده عنده هايبوفرنجيال تيومر بس يعني بيناين بحيث انه يقعد فتره طويله شويه. لكن بقى انا عندي فاكتور مهم جدا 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 على الاطلاق، وهو ده الكومن بقى في حياتنا. مين؟ جيرد واوبيزيتي. يعني الناس اللي هتلاقيها بتعمل كده معظمها، مش كلها، معظمها هتلاقيه اوبيز وعنده شورت نيك وعنده كرش كبير، هتلاقيه ديفنتلي بيشخر. والناس اللي عندها ريفلكس، والريفلكس ده حاجه احنا هناخدها، جاستروسوفاجيال ريفلكس اوف ذا جاستريك اتش سي ال على الاورال كافيتي، وده بيعمل اديمه وبيعمل حاجات وبيدخل العيان ده في سنورنج وفي اوبستراكتيف سليب ابنيا كمان في وقت من الاوقات. والريفلكس ده حاجه موجوده عند ناس كتيره جدا جدا جدا. ماشي. المايكروجناثيا دي معناها ان الماندبل راجع لورا اهو. يعني احنا لو بصينا على الفرق ما بين الصوره دي والصوره دي، لو انت شفت الشفايف كده هتلاقي يا دوبك الحته بتاعت المندوبين نازله وراها كده، هي تحتها انا اسف. بص هنا هتلاقي المندوب الراجع لورا، ده تفرق طبعا لان هي دي بتزق الطنج كمان لورا. الناس اللي عندها شورت ماندبل زي ده كده بتزق الطنج لورا، وبالتالي بتعمل القصه دي. وده بيحصل لناس ديفلوبمنتال وناس بيبقى عندهم سندرومز وحاجات زي كده. تمام. طيب يبقى الاوبيزيتي والجيرد من الحاجات المشهوره جدا. لكن هل السنورنج ده بيحصل في ناس مش اوبيز؟ ممكن يبقى مش هوش اوبيز لكن عنده هيوج تونسل وسيفير ريدندنت سوفت بالات. لكن بنقول ان ما فيش واحد اوبيز وعنده ريفلكس مش هتلاقيه سنورر وعنده المشكله دي. كمان الناس اللي هي عندها اوريدي اكزوشن وبتاخد سيداتيف، حاجه بتعمل ريلاكسيشن زياده، يعني هو اساسا هيتعبان. وانا بقول لك في ناس تقول لك انت بتشخر، يقول لك والله يا دكتور لما ببقى تعبان بس. ليه؟
عشان الاكزوشن بيساعد المسلز تبقى ريلاكسد اكتر، والباراسمباثيك اوفر اكتيفيتي بياخد الهاند اكتر ديورنج سليب. تمام كده؟ طيب الالكحول بقى والاكزوشن زي ما قلت لك بيبقوا فاكتور، هيلبين فاكتورز بتساعد الموضوع ده على انه يحصل. وبالتالي بقى كلينيكال بقى العيان ده يشتكي من ايه؟ ايه رايك بقى يا شباب؟ هيشتكي من سنور، بيشخر، يقول لك يا دكتور والله انا بشخر وبقالي فتره، وبعدين بيجي لي اوبستراكتيف سيل ابنيك اتاكس. تفتكر هيقولها؟ نو واي، نو واي. عمر ما في واحد هيقول لك انا بيجي لي ابنيك اتاكس. لازم انت كطبيب تساله، تقول له لو سمحت نادي لي مراتك، او قول لي حد قال لك ان انت بتقطع نفس وانت نايم؟ ازاي بقى؟ خدوا بالكم. تاني، يبقى بيعمل ايه؟ في اير واي وفي سنورنج، ثم suddenly لا في اير واي ولا في سنورنج، لان الاير واي قفل، مش هيبقى في حاجه داخله وخارجه، ثم يرجع سنورنج واير واي ثانيه، ثم يرجع يقطع. الكلام ده مره ثانيه، والكلام ده ممكن تلاقوه عند حد من اهالينا واحنا مش داريانين، هم مش دارين، ان هو عمره ما هيعرف. لازم البيت بارتنر هو اللي يقول له هذا الكلام، ولو ما حدش قاله له عمره ما هيعرف. تلاقيه بقى زي ما قلت لكم بالنهار عنده سليب ديبريفيشن، ما نامش بقى له شهر واثنين وثلاثه وسته وسنه، وبالتالي ما بيركزش تماما. بيجي لهم نايت ميرز، والاطفال بيجي لهم نوكتورنال انيوريسيس. الانيوريسيس دي اللي هي التبول اللا ارادي، ده احد الاسباب المهمه جدا في الاطفال. بتلاقيه معظمهم اوبيز زي ما انا قلت لك، بس ده مش شرط. ولو جيت فحصت تلاقي عنده ريدندنت سوفت بالات زي ما وريتها لك، هيوج تونسل او لارج تانج، او حتى كمان لو احنا عرفنا نشوف الادينويد هتلاقي الادينويد كبيره جدا عندهم. نخش بقى في الكومبليكيشنز الفظيعه، لان ده مهم جدا. من اشهر الحاجات اللي بتحصل القصه دي بقى، خد بالك من السيناريو ده، كرونيك هايبوكسيا. كرونيك هايبوكسيا مهم جدا جدا جدا، بتعمل بالمونري هايبرتنشن، وبالتالي بتنعكس على البلمونري هايبرتنشن دي بالذات رايت سايدد هارت فيلير اللي احنا بنسميها كور بالمونيل، ودي انت هتاخدها بالتفاصيل بعد كده. لكن انا اللي يهمني ان ده جريت بروبلم، ولدرجه ان بتعمل سيستميك هايبرتنشن وايفن هارت فيلير. وخد بالك من القصه دي، انه في ناس كتيره جدا بيتعالجوا عند دكاتره الهارت بالهارت فيلير والهايبرتنشن والخ الخ، الدكتور مش اوير بالقصه بتاعه السنورنج والاوبستراكتيف ابنيا، لان العيان ما بيقولش، وهو العيان مش هيقول. طب الدكتور ما بيسالوش ليه؟ من النادر ان هي تبقى مرتبطه. يعني ايه مرتبطه؟ يعني ان العيان يكون عنده هايبرتنشن بسبب بس الاوبستراكتيف ابنيا. العيان بيبقى عنده هايبرتنشن عشان حاجات كتير جدا، لان الاساس الرئيسي بتاع الهايبرتنشن هو نيوتروباثيك، نتيجه الحاجات البرولونجد سايكولوجيكال بروبلمز في حياته. يبقى اذا ما بتجيش في مخ الناس كده، وبالتالي ما بيتعالجوش اساسا، بيبقوا مزد، وعشان كده بيبقوا خطر جدا جدا جدا. بتعمل لهم اريثمياز وايفن سادن ديث في الاطفال وفي الكبار. وخد بالك عشان كده الموضوع خطر. عشان كده شغلانه الدكتور بتاع الانف والاذن لازم يديتكت ويسال، هو انت بتشخر؟ تصور يا دكتور انا كنت بشخر فعلا، وده الموضوع ده مضايقني. مش لازم هو اللي يجي يشتكي، او تسال الست، بالذات الناس الاوبيز. طب بقول لك ايه يا مدام، هو جوزك ممكن يقطع النفس والشخير وهو نايم؟ والله مش عارفه. طب ممكن تسجلي لي لو سمحتي بشريط كاسيت كده؟ وما تقلقش انا مش هقول له حد، اول ما هسمعه همسحه لك، علشان زي ما قلت لكم دي سوشيال بروبلم، يعني احنا ما ناخدهاش بهزار، لازم تاخدها سيريس. وفي ناس بيحصل لها بيرسوناليتي تشينجز، وده حقيقي جدا جدا فعلا. طيب انا بقى محتاج اعرف ايه؟ محتاج انفستيجيشنز ولا الحاله بتبان كلينيكال؟ لا، الحاله مش باينه كلينيكال. انا كلينيكال اقدر اعرف ايه؟ النوز فيه مشاكل، سيبتم وبوليب هقدر اعالجها. طيب اورال اكزامينيشن فيه مشاكل، سوفت بالات ولارج تونسل وبتاع، مش هعرف قوي حته الطنج، وممكن ما اعرفش الدنيا فين. وقلت لكم في الاول خالص ان في عندنا سبب تاني اسمه سنترال، والسنترال كوز ده مهم جدا ان انت تبقى فاهمه برضه، لانه احيانا بتبقى السنترال معناها ان المخ نفسه ما هواش اللي بيساعد القصه ديت، على هيئه انه مش بيدي سيجنالز للريسبيريشن والريسبيراتوري ماسلز ان هي تشتغل، ولا للدايريتورز ماسل تشتغل. دي مش تبعنا خالص ومش هنفكر فيها. وبالتالي محتاجين نعمل حاجه اسمها بولي سومنوجرافي، وبالعربي بيسموه اختبار معمل نو. ده مهم انك تفهمه علشان خاطر نقدر نحدد ايه. هو العيان ده بيجي له ابنيا فعلا ولا بيقولوا اي كلام؟ ولو بيجي له ابنيا كام واحده عشان نقدر نحدد الابنيا اندكس اللي احنا قلناه في الاول؟ هو سنترال ولا اوبستراكتيف ولا ميكسد، عشان هو نتيجه مشكله عندي ولا لا؟ وده عباره عن ايه؟ عباره عن شويه اسلاك كده بتتوصل للعيان ده وهو نايم، تقيس ايه الحاجات ديت. بصوا كده
الفيديو الصغير ده هو راح فين؟ طيب معلش هحطه لكم هقوله لكم. اللي يعمل ايه؟ يقيس للعيان حاجات كتيره وهو نايم، يقيس له البلس، يقيس له الاكسجين والكربون دايوكسيد، يقيس التشست موفمنت، يقيس الاي موفمنت عشان الرابد يعرف دخل في ديب سليب ولا لا، بيقيس الاي سي جي، بيقيس الاي اي جي البرين اكتيفيتي يعرف دخل في ديب سليب ولا لا. الحاجات دي كلها عشان تحدد لي ايه؟ تحدد لي هو عنده سنترال ولا اوبستراكتيف، عنده ابنيه ولا لا، عددها قد ايه، بيخش سيفير مايلد مودريت وهلم جرى. ده بيسموه اختبار معمل نوم. ده بيروح المريض ينام في معمل في حته معينه، للاسف مش موجود في الفيوم كلها، بينام في حته معينه عندهم من بالليل مثلا لغايه ما يصحى الصبحيه. ومعلش الفيديو واقع هبقى ابعته لكم علشان يصحى الصبحيه يديله ريبورت نعرف اللي عنده ده. بنحتاج احيانا نعمل اسسمنت للسوفت بالات، نشوف السوفت بالات ده والله فعلا بيقفل ولا لا، بحاجه اسمها فليكسبل نيزوفرينجوسكوبي. هو الفليكسبل لارينجوسكوبي بتاع مين؟ بتاع اللارynx. وبيتعمل العيان ده حاجه اسمها مولرز مانيوفر. كلمه مولرز مانيوفر انه بياخد انسبيريشن، بس الانسبيريشن ده اجينست كلوزد نوز اند جلوتس كده، دي بتعمل نيجاتيف بريشر في الاير واي، ودي بتخلي السوفت بالات تتشفط لبره عشان النيجاتيف بريشر، ونشوف هل بتقفل الاير واي فعلا ولا ما بتقفلش. تمام. احيانا بنعمل عندها سي تي سكان علشان نقدر نحدد عنده مشكله ولا ما عندوش، او اوروفرينكس او كيفالومتري. زي دي مثلا، بص كده، ده النوز وده السوفت بالات لازق لورا خالص اهو. صحيح الطنج اهو، والطنج بيز مش لازق فيه اير واي، ودي الابيجلوتس، وده هنا مدخل الاير واي، وده الهايبوفارينكس، يبقى السوفت بالات بتقفل ورا. يبقى احيانا بنعمل كده. راينو مانومتري دي حاجه بتقيس الاير واي وتقيس النيزل ريزيستنس، يعني تقول لي المناخير مثلا الاير واي داخل كويس ولا لا. تعالوا نوصل نشوف هنقدر نعالج العيان ده ازاي بالعقل والمنطق. هو انا عايز ايه؟ لو عندي فاكتورز بتلعب دور عايز اصلحها، ولو عندي حاجه عامله اوبستراكشن عايز اشيلها. فتعالوا نفكر، هو انا عايز اعمل ايه؟ انا عايز اخلي العيان ده ما يخشش في ابنك اتاكس، يبقى امنع الاوبستراكشن. وكمان عايزه يعمل ايه؟ عايزه العيان ده يبقى ينام كويس علشان امنع الكومبليكيشنز اللي بتحصل نتيجه الهايبوكسيا. طبعا على الاطلاق الويت ريدكشن مهم جدا، وان كان صعب جدا عند الناس دي، لكن لازم نعمل كده. اقول له بقى وقف الكحول والسموكينج والديبريسنت والسيداتيفز عشان تساعدني، يبقى دي هتساعد لكن مش هو ده العلاج المباشر. لكن الويت ريدكشن ليه دور كبير، ايوه. وبندي علاج كمان، بندي علاج للجيرد اللي هو الريفلاكس، وده هناخده في اخر الاسوفيجس، مهم جدا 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 وبيفرق مع العيانين دول قوي. بنعالج بقى سبيسيفيك طبقا للوضع اللي فيه. مثلا في حاجه ان انا اركب نيزوفارنجيال تيوب زي عامله زي الاندوتراكيال كده، من النوز للنيزوفارنكس هنا علشان خاطر السوفت بالات ما يقفلش. بس يعني هيفضل عايش بيها العيان دي كل يوم كل يوم كل يوم؟ الحقيقه صح، بس ما هياش براكتيكال. لو الطنج بيقع لورا بيسموها طنج ريتيننج ديفايس اهو، ويمسكه ويشد لقدام بالذات وهو نايم. هتقول لي هينام كده كل يوم؟ هقول لك وبتستعمل، وان كانت مش براكتيكال كتير قوي. لغايه ما نوصل بقى الحاجه البراكتيكال واللي بتستعمل فعليا، احنا بنسميها سي باب. سي باب ده يعني continuous positive airway pressure. جهاز زي ده كده، ماسك بيتلبس على الوش، على المناخير او على المناخير والبق، متوصل بديفايس بيدي بوزيتيف بريشر ديورنج سليب. يبقى العيان ده لما يجي ياخد نفسه الهواء هيعمل ايه؟ طق، هيزقه لجوه. بص كده مثلا اهو، ادي الدنيا بتقفل اهي، والهواء داخل بالعافيه. يجي السي باب يعمل ايه بقى؟ هيدي له بوزيتيف بريشر بالعافيه، بالعافيه يخلي اهو ده سي باب. لو انا اديته له يبقى الدنيا وهي مقفوله، لا هيزقه بالعافيه فيفتح له الايرواي فالعيان يتنفس. وده من الحاجات الدراماتيك ريسبونس. وعشان كده خلاص الدنيا النهارده ده التريتمنت اوف تشويس لكل الناس اللي عندها اوبستراكتيف سليب ابنيا، بيستعملوا السي باب. السي باب ده جهاز بيتباع موجود في مصر في حدود مثلا من 10 لغايه 30 الف جنيه مثلا لناس كتير. طيب هل انا ممكن اعمل عمليه؟ ممكن. زي ايه مثلا؟ زي لو انا عندي السوفت بالات ريدندنت كبير والتونسلز كبيره، بعمل العيان ده حاجه اسمها ايه؟ يوفيلو، اشيل حته من اليوفيلا. بلاتو عشان بشيل حته كمان من البالات. فرنجو عشان بشيل التونسلز معايا، واعمل كده نسميها يوفيو بلاتو فرنجو بلاست. ده انا هوسع الدنيا جدا جدا، صح.
الاوبستراكتيف ابني هتروح لو ده السبب هتروح، والسنورنج هيروح. طبعا هيروح. بص العيان ده بيبقى عامل ازاي بعدها اهي. فالدنيا خالص بقت واسعه جدا جدا، بيتحسنوا دراماتيك. ممكن اعمل بس حته في اليوفي لو سوفت بالات بس، او ده بتتعمل احيانا اندر لوكال انستيزيا، نسميها ليزر اسيستد بالليزر يوفيولوبلاستي، بس اشيل حته من اليوفيلا كده لو كانت هي ريدندنت وكبيره، وده ممكن تتعمل بلوكال انستيزيا اسمها لاوب. طبعا لو التونسلز كبير هو بالاساس قبل التونسلكتومي والعيان هيتحسن جدا جدا. sometimes بنشيل حته من الباك اوف ذا تونس اوف ذا تانج علشان لو كانت هي الكبيره، وبنعمل مانديبولار ادفانسمنت نزقه لقدام للناس اللي هي عندها مشكله في الماندبل. احيانا الهايويد بيبقى سبب وبيتعمل له اكسبانشن بيتوسع، وعالج طبعا النوز عنده ديفيتيف سيبتم، عنده بوليب، عنده توربنت، عنده وات ايفر نعملها. وباي فار ايه اسهل حاجه على الاطلاق ان انا اركب للعيان ده تراكيوستومي تيوب، لان ات ويل باي باس كل الاوبستراكشن اللي فات. بس طبعا ده كلام نظري. actually we don't do tracheostomy for those patients. مش معقول اعمل له كده يعني، لكن تبقى معروفه ان ومحطوطه ان مايند. بص كده على الفيديو ده برضو سريع كده، هيقول لك معظم العمليات اللي احنا بنعملها في القصه دي. مثلا تونسلز كبيره اهو على الناحيتين، يبقى انا لو عملت العيان ده ادينو تونسلكتومي هيتحسن جدا جدا، صح ولا لا؟ تمام. بص كمان لو العيان ده عنده نيزوفرنجيال ادينويد كبيره جدا جدا، لو انا شلتها هيتحسن العيان ده جدا، الوي هيبقى كويس. ودول اكتر حاجتين كومن بالذات في الاطفال زي ما احنا قلنا من شويه. طيب بص بقى مثلا في الايه في الناس الكبار شويه، لو احنا عندنا ايه اهو، هشيل بقى التونسل وهم، وممكن اشيل كمان حته من اليوفيلا، يوفيلو بلاتو فارنجو بلاستي. اشتغلت على اليوفيلا وعلى السوفت بالات وعلى التونزل على الناحيتين. تمام، ادي حاجه اهي وبتتخيط كده. ايه كمان ممكن انا اشيل حته صغيره، حته من اليوفيلا بس، حته من التونسل. يعني شغل معين بنعمله باكتر من موديفيكيشن علشان خاطر في الاخر ان انا اقدر احسن له الايرواي. ليها موديفيكيشن كتير الحقيقه، مش طالبك منها ان انت تبقى فاهمها يعني. عايز اوريك كمان حته كمان، مثلا نموذج تاني. ممكن اشيل حته من الباك اوف ذا تانج اهي، دي اللي بنسميها ميد لاين جوليسكتومي اهو. ممكن اشيل حته من الباك اوف ذا تانج وارجع اخيطه مره ثانيه، وبيسموه احيانا بيعملوا حاجه اسمها لينجوال بتاع دوت، بيعلق التانج، مش فاكر اسمها الحقيقه، بيعلق التانج قدام. يعني بنعمل حاجات كتيره برضو على التانج، وممكن نعمل مانديبولار ادفانسمنت، وادي الهايويد ممكن تتوسع. يعني اذا انا عايز اوصل لك ان انت ممكن تعمل حاجات كتيره جدا. يتبقى لك بس حاجه تانية اسمها انسباير ثيرابي. انسباير ثيرابي دي مش في الكتاب بالمناسبه، ودي حاجه مهمه عشان شركه عامله الكلام ده اسمها انسباير، ودي حاجه جديده لانج. بيركبوا ديفايس زي ده كده. الديفايس ده كان ديتكت تشيست موفمنت، واول ما يحس بالتشيست موفمنت ان هي بتقف معناها انه حصل ستوبنج للريسبيريشن. بتعمل ستيميليشن للمسلز اللي موجوده هنا، والمسلز ديت بتعمل تعمل ستيميليشن للدايليتورز مسل، وبالتالي تبدا تشتغل، وبالتالي الاير واي يفتح. Okay. Thank you for your attention.